السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي بقيتيو؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي بقيتيو مع احوال الدنيا؟ الله يعطينا ويعطيكم ساعة الخير. نبداو كلامنا بالصلاه، الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. اليوم رجعت معكم، قلت نشارك معكم، قلت لكم على درت شي شكيل ديال دواز اتاي غادي نشاركو معكم. ما كتب شي دابا عاد كتاب. المهم اليوم غادي ندير les galettes ولا غريبة ديال العسل. حنا الوالدة كانت كتصوبها شحال هادي، كنقولوا لا غريبة ديال العسل، ودابا ولاو تيقولوا لهادشي les galettes، les galettes، les galettes ولا غريبة ديال العسل بحال بحال. المهم اللي غادي نحتاجو فيهم ثلاثة البيضات صغار، حيت انا البيض عندي صغار شويه. ثلاثة البيضات، خماره، vanille. المهم غادي الحليب اختياري، كاين اللي كيبغي يديرو، كاين اللي ما كيديروش. المهم انا غادي ندير ان شاء الله البويضات ديالي. بسم الله. كانوا البيضات كبار ديروا جوج، كانوا صغار بحال هكذا شوية متوسطين ما ماشي ديروا ثلاثه. الصلاة على النبي. غنديرو سنيده وندير غير كاس الارب، نخلي هاد الكاس هانتوما، الكاس راه كبير نخلي منه شوية هانتوما، كاس الارب ديال سنيده. نطرب هادشي مزيان بعدا في الاول، هاد البيض مع الزبيب مع سميتو مع السكر. غادي ندير جوج معالق ديال العسل، ندير جوج معالق ديال العسل، ندير la vanille، الصلاة على النبي. العسل كتعطي واحد المذاق زوين، واخا حتى اكثر من جوج المعالق ديال العسل اللي لقيتيهم ديرهم المهم اللي عندك. المذاق ديال العسل راه كيجي زوين فيها. هنا غادي ندير هانتوما ديال الحليب كاس هكذا ما عامرش، بسم الله. نخلطو هادشي مزيان. ندير الفرصة انا نديرها في هاد العلبة، عندي مغربل. بسم الله. المهم انا علاش درت غير داك الكاس الارب ديال سنيده، لان من المعالق ديال العسل ترى العسل راه حلوة بزاف، يعني غادي تعادل الحلاوة ديالها. هانتوما هكذا اللي عندي الوليدات صغار فعوضش اليوم داك بيمو ساعة ساعة ديها تعطي جويجات ولا اللي كتب الله يديها معاه صافي. هادي ما غاديش تبقى فوي صغيرة عندي، ما غاديش تبقى تصوب. دابا غادي نبقى نكمل العجين ديالو بيدي. غادي ندير بعدا الخميره، غادي ندير غير وحده. دابا الحال راه بدا كيسخن، مبقاش البرد. الا كان عندكم الليمون الحامض داك le zeste ديالو حتى هو كيجي زوين. راه فايت لي درتها في القناة، راه دايرة فيها حتى le zeste كيجي زوين. دابا ما عنديش الليمون ولا اللتشين اللي عندكم، حتى اللتشين راه كيعطي واحد le goût فن. المهم اللي عندكم يا اللتشين يا الليمون ديروه. انا بجوج ما عنديش. دابا درت غير ال vanille وصافي. دابا غنكمل التخلط بيدي. بسم الله بسم الله. ما تكونش العجينة ما تجيش قاصحة، ما تجيش عاود جارية. بسم الله. مازال جارية هانتوما، تلصق من كتسالي، من كتعرك مزيان وتهذا وتكون ال force هو هذاك، ما كتبقاش تلصق. دابا غنزيد شوية ديال ال force. هانتوما. صافي، غادي نعركها مزيان. كنظن ما غاديش نزيد الطحين، تندخل فيها الطحين كله، صافي ونجمعها مزيان. انا رجعت معكم من بعد ما عركتها مزيان. ها نتوما، ما تكونش جارية وما تكونش قاصحه. ها نتوما، تبارك الله غزاله. راني درت كاس الربع ديال الزيت، ها راني حسابني صورته وما تصورش، كاس الربع ديال الزيت. المهم غادي نخليها ترتاح. ها نتوما، غنخليها ترتاح غير على ما نجيب الطبسيل ديال الفران اللي غيدخل الفران وندير الكاغيط ونرجع معكم. بعد ما خديت الطبسيل ودرت فيه كاغيط غذائي، دابا غنبدا نكور وندير. نتوما اللي بغى يديرهم كبار يديرهم، انا ما كيعجبنيش الحاجة كبيرة بزاف هكذا، اللي بغى يكبرهم يكبرهم. المهم غنعمر الطبسيل كله هكذا. الفران راني شعلته باش يسخن. نكمل الطبسيل كله هكذا ونجيب وناخذ البيض ونرجع معكم باش ندهن لهم وجههم ديالهم وندخلهم. وانا رجعت معكم بعد ما عمرت الطبسيل. هنا درت صفر ديال البيضة وقطيره ديال الحليب ونسكافي، هي باش غادي ندهن ندهنهم كلهم. الصلاة على النبي. هنا ملي دهنتهم غادي نبدا نشرطهم بالفرشيط هكذا كما بغيتيو، الشكل اللي عجبكم هكذا. صافي دابا الفران عندي سخن، غندخلهم الفران. كيجيو زوينين هكذا، ياخد كويس ديال اتاي ولا قهوة. ملي كتكون الدار فيها شي حويجه هكذا كتكون مرتاحة، حتى الا دخل عليك شي واحد ولا جا عندك شي حد، كيجي عندك غير اللي كيبغيك وغير العائلة وغير الحباب، كتلقى باش اللي قال هذا باش كلشي تبارك الله ولا في الزنقة. ولكن الاكثر يعني الحاجة الحويجه ديال الدار كتعجبني بزاف. ها نتوما شربتهم، الصلاة على النبي. صافي غندخلهم الفران تنرجع معكم. وها انا رجعت معكم بعد ما صوبت les galettes ولا غريبة ديال الزيت، المهم كل واحد شي يقول لها. دابا رجعت نصوب معكم غريبة البهله. درت هنا كاس ديال العنبه، هذا المهم الكاس اللي كتعبروا به دائما عبروا. درت كاس ونص ديال سنيده غنخليه تندير به الزيت. هنا عندي 250 غرام ديال الزبدة، هذا غير الغطار كان فيه شوية ديال الزيت، درتو مع 250 غرام ديال الزبدة، الزبدة اللي عندكم اللي موجودة في الدار، كاس ونص ديال سنيده. دابا غادي نخدمهم مزيان هكذا غير بيدي، اللي عنده عجانه ولا هذا يخدمهم، اللي ما عندوش هكذا انا كنخدمو غير بيدي. نبقى نخدمها مزيان. الزبدة تكون بالحرارة ديال المطبخ. انا قلت غادي ندير هاد الشكيلات بجوج هاد النهار نشاركهم معكم. غريبة البهله حتى هي غريبة البهله ولا غريبة ديال الزيت هكذا كنقول لها. كانت الوالدة كتصورنا ملي كنا صغار، لا هي ولا اللي قالت. الله يخلي لي مامتي ويخلي جميع الامهات واللي ميته الام ديالو الله يرحمها ويوسع عليها. حنا تعلمنا من والدينا هذا الشيء، انا مازال كنطبقها. نتوما كتلاحظوا كنصوب الحاجة دائما بيدي هكذا، كتعجبني الحاجة نصوبها بيدي، ما نطحن لا في مولينيكس ولا في اي حاجة، كنبقى هكذا كنخدم بيديا. دابا غندخل هاد السنيده مع سميتو مع الزبدة مزيان، وعاد ندير الزيت ونخدم كلشي ان شاء الله. انا المراحل كلهم غنوريهم لكم. بسم الله. الكاس تقريبا جوج كيسان، كاس حامر وكاس هكذا. غادي نخدمهم مزيان. فكرتيني تقبيله راني قبيلة راني نسيت الزيت، بصح عاد خدمته مزيان مع داك العجينه، لان نسيتو في الاول. سبحان من لا يسهى ولا ينام. هانتوما طريقه ديال الملحة هكذا، نخدم هادشي مزيان عاد باش نديرو الصلاة على النبي. الصلاة على النبي كتبقى طير. هنا راه عندي كاس ديال الزنجلان محمر ومطحون، ما طحنتوش مزيان، خليت شي وحدين صحاح هكا، حيت ملي كتكون كتاكل هكا غريبة الباله، داك الحبيبات ديال الزنجلان فنين كيجيو. من كاس كبير، هانتوما راه كاس العنبه، راه اكثر من كاس العنبه، ها هو ما طحناش مزيان، هانتوما شي مطحون شي مطحونش. هنا معلقه ديال النافع، معلقه صغيرة ماشي كبيرة. شنو كنت نقول لكم، الا عندكم النافع كاع مطحون، ما كاينش عندكم هكذا حبيبات مطحون، حتى هو ديروا داك نص معلقه، عندكم هكذا شوية، حتى هو درت هكذا معلقه. شنو كنت غادي نقول لكم، راه كيعطي واحد le goût زوين. الا عندكم حتى المسكه الحرة غريبة ديال البهله، الا درتي فيها المسكه الحرة والنافع والزنجلان، ولا كان عندك شوية ديال النوى، انا دابا النوى ما عنديش، ما بقاليش من نهار صوبت باش كان داخل رمضان، صوبت داكشي ديال السلو، ما بقاليش النوى. ان شاء الله تنشري عاود نصوب به حوايج اخرين. المهم راه كيعطيو الغريبة البهله مذاق رائع، كيجي كيحمق كيحمق وكتجي غزاله. هانتوما دابا غادي ندير الخميرات، ندير جوج ديال الخميرات، هادي راه غير بقات لي من الاخرى ديال ما درتهاش. هنا غندير جوج خميرات وغادي ندير الطحين ان شاء الله. غنبدا ندير هكذا الطحين حتى كتجمع هي، خصك ملي تهزي هكذا تعجنيها وتماسك لك بين يديك، راه صافي هي ديك بركة من الطحين. انا غادي نجي ونصوب حداكم هادشي. دابا انا درت الخميرات ها هما جوج درتهم، صافي غنخلط. دابا غادي نبدا ندير الفرصة. الفرصة قلت لكم راني مغربلاه. بسم الله. نتوما كتعركو، نتوما كتزيدو الطحين حتى كتصيبوه، حتى كتاخدو القياس ديالها. سمحوا لي راه الطحين وهذا كيبقاو يطيروا. مزال الفرص عينكم ميزانكم، راه باينة غريبة البهله كي كتكون. ماشي كنوريكم، راه تبارك الله العيالات كلهم كيعرفوا يصوبوا دواز د اتاي. انا غير كنصوب دواز د اتاي كنشاركو معاكم، حيت كنبغي ندير الحويجه للدار هكذا، كنبغي نشاركها معاكم وصافي. راه كلشي كيعرف تبارك الله، حنا العيالات كلشي تعلمناه من والدينا، اللي خطاهم على شي مسلم. مزال خصني نزيد الفرص. هي غريبة البهله، بغيتي هكا تعرك الزبدة والزيت والسكر كيف درت انا دابا كديرهم. بغيتي تذوب الزبدة، راني فايت اللي درتها في القناة، كتذوب الزبدة وكديرها نفس الشكل، غير الزبدة كتكون مذوبه ما كتكونش هكذا حتى كنعركوها بيدينا. هادي بجوج هاد الشكل بجوج كطلع بهم فنه، اللي جاتك سهلة خدم بها. سمحوا لي راه الفرص كيبقى يطير، راك عارفين هكذا ملي كتبقى تعجن كتبقى طير من القصعه ولا هكذا من لوبول. مازال خصني نزيد شوية، غير شوية. بعد ما عركتها مزيان هانتوما راه طرية الشيشة. هانتوما ملي كتهزوها هكذا، هانتوما ملي هكذا تبغيو تحربلوها، هانتوما ما كتفتت لكم ما والو. هانتوما شتيها. دابا غادي نبدا نحربلهم ونديرهم في الطبسيل اللي غيدخل الفران. الفران بقيت شاعلاه ينقصلو. دابا غادي ندير في الطباصل ونرجع معكم. كنتمنى يعجبكم هادشي اللي كندير هذا النهار، وكنتمنى البنيتات الصغار اللي عاد غيتزوجوا، اللي كيتزوجوا، يديروا هادشي، يشوفوه ويطبقوه. هادشي اللي هو شوف الحويجه كديرها في دارك احسن من الف حاجة اللي كتاخذها من الزنقه. راه حنا حتى حنا كنعياو وكنبغيو، شحال من مرة كناخذو من الزنقة وكنديرو من الزنقه، ولكن الحاجة ديال الدار كتبقى ديال الدار غزاله. يلا انا غنجيب الطبسيل ونرجع. دابا غادي نبقى نحربل وندير في الطبسيل. راني نفس ال papier اللي درت فيه، اللي صوبت فيه سميتو غريبة les galettes، هو اللي درت فيه. دابا ما بدلتوش، هانتوما قلبتو، هانتوما هانتوما شتي ما كتفتت ما والو، لانها تبارك الله مخدومة مزيان، معروكه مزيان. كتقطع كتعطيها الكفة هكذا هكذا، كتعركها مزيان، راه ما كتفتت نهائيا، ما كتفتتش. اللي بغاهم كبار يديرهم، انا كنقولها لكم دائما، اللي كتعجبو الحاجة كبيرة يديرها كبيرة، واللي كل واحد واش كيعجبو اللي قال هذا. هانتوما دابا غنكمل التفصيل هكذا تبارك الله والصلاة على النبي. هانتوما الا كانت كتفتت لكم ملي تكونوا كتحربلوها هكذا، الا كانت كتفتت لكم عرفوها راه مازال خصها سميتو انكم كثرتيو فيها الطحين ولا هذا. المهم خصكم ملي تكونوا كديروا الفوس كديروا تقيسوا باش حتى الا هذا ما تزهق لكمش يدكم وتكثروا. الا مشيتي حتى كثرتيو فيها مثلا غادي تزيدوا شوية ديال الزبدة وشوية ديال الزيت، او غير شوية ديال الزيت الا كانت الزبدة ما بقات لكمش. المهم تكون ملي تكونوا كتحربل هكذا ما تكونش كتفتت. ها انتم ها شتيوها صافي. دابا غادي نكمل هكذا ان شاء الله بحول الله. هكذا اللي بغى يديرها كبيرة قلتها لكم صافي. وملي غنكمل الطبسه غندخلو للفران، ندخلو للفران. غير هو راني شاعله الفوق والتحت. دابا غادي نطفي لتحت وغنخليها شاعله من الفوق، لان نخليها باش تشقق وتجي زوينة. عاد كنهبطها لتحت نطيبها، كنديرها في الاول العافية من الفوق، وعاد كنرجع ندير لها العافية من التحت حتى كتشقق لي مزيان وهكا تبارك الله وتطلع. عاد كنديرها لتحت، ندير العافية من التحت. دابا غندخلها للفرن ونرجع معكم. وها انا رجعت معكم من بعد ما صوبت les galettes ديالي. ها هما هانتوما شوفوا كي كيجيو، راه كيجيو فنين وهشاش وغزلان ورطبين. وهذه غريبة ديال البهله ولا غريبة ديال الزيت، كل واحد اش كيقول لها. راه هي هذه درت منها جوج شكيلات. هنا درت هذه حربلتها وبركت عليها زعما تكيت عليها باش جات هذا. هنايا غير حربلتها درت لها غير هكذا شوية بيدي هكذا، غير شوية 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 كي كتجي تبارك الله. ها نتوما كلها تبارك الله، ها نتوما كلها تبارك الله مفته، هشيشه ورطبه غزاله كتحمق. وهذا هو الدواز ديال اتاي ديالنا ديال هذا النهار. les galettes راه ماشي هاد الكمية كلها، راه باقي les galettes غير الغطاء صغير ما تساعوليش فيه، درت غير هادشي. غريبة هي باقي شوية. المهم حطيت لكم اللي قال هذا، نتوما راهم كيجيو فني وكتجي مشقة وكتجي غزاله ورطبه وهشيشه. راكم شتيها راه حداكم، هي مقرمله وفي نفس الوقت هشيشه. المهم كتجي غزاله. كل ما درتو فيها قلت لكم شوية الزنجلان النافع راه كتعطي، والمسكه الحرة راه كتعطي واحد المذاق كيحمق كيحمق فنين. و les galettes ها نتوما شو تبارك الله. ها نتوما انا كتعجبني الحاجة، ما كتعجبنيش حاجة كبيرة، كتعجبني حاجة صغيرة هكذا باش ما هذاك انا هكذاك. وكل واحد كيف ما بغى يديرهم، اللي كيديرهم كبار يديرهم، واللي كيديرهم صغار يديرهم. هما هذا هو les galettes ديالنا، وهذه غريبة ديالنا البهله. كنتمنىكم تدعموني ب les likes وب abonner وتبارطاجيو مع العائلة وتكتبوا لي شي commentaire يكون زوين في حالكم. والى وصفه اخرى ان شاء الله.